أنا لما صورت الفيلم كان في كتير ترددات، يعني من بيناتهم إنه أنا ممنوع لأنه إنه أحكي عن فلسطين، ممنوع إنه أعمل شغل بتصوير هاي الأفلام أو إنه أشتغل شيء من ضمن هاي الأفلام. فاضطريت إنه أعمل، لأنه بدنا نشتغل شيء عن القضية الفلسطينية. أنا بشغف وبكل حب ندعي. جينا بدنا نحكي عن أبو عبيدة ما قدرنا. هلأ سمحونا بإضافة 4 أو 5 مشاهد فقط لشخصية لأبو عبيدة، إنه نعمل حكي عنه، إنه نحكي نحن عن أبو عبيدة ب4 أو 5 مشاهد. عم نستخدم أجهزة الموبايل الحديثة لحتى نقدر إنه نصنع الفيلم اللي بيحكي عن القضية الفلسطينية. بنحارب بكل شيء، إسرائيل فيك تحاربها بفنك، بكلامك، برسالتك، ب message، بكتير كتير كتير شغلات. يعني مثل امبارح أنا حظروني على الفيسبوك لأني نزلت صورة لأبو عبيدة فقاموا بحظري. هلأ الفيلم كتير كان مراهن عليه، إنه يعني أنا كان بدي فرصة إنه هيك أعمل شيء بخص فلسطين وأقدر هيك إنه بكل حيوية. يعني شفت كتير حب من هذا الشعب الفلسطيني، فكان بدي هيك شيء إنه بيض وجهي. فهلأ هيك إن شاء الله بهالفيلم رح يكون شيء كتير حلو. الفيلم من تأليفي، إخراجي، وتأليف الأستاذ زين العابدين قلعاوي. يعني أنا والأستاذ زين العابدين قلعاوي كنا بتأليف العمل. كل الحب والاحترام، إن شاء الله يكون شيء